شرطي أدولف، شو عم تعمل؟ صح النوم سيدنا. عم بسألك شو عم تعمل، ما عم بقول لك صح النوم. وأنا عم بقول لك صح النوم. دخلك سيدنا ما سمعتش إنه المساجين نقلوا من مبنى ب لمبنى د؟ بلا سمعت، بس لحديت هلا بعد ما جاوبتني على سؤالي، شو عم تعمل؟ عم بنقبل ساعدهم، عم بنقل لهم اغراضهم من اجهزة تنصت للابتوب لسلولارات انترنت الخ الخ الخ. اشو؟ نقبل ساعدني، مش تتنصت علي.